بونجور لي زامي، صباح الخير. كيف راكم؟ الحمد لله. هاد الامطار ديال هاد الصباح ونحن بمحاذاة مدينة سيدي يحيى الغرب. عند واحد الصديق بغيت ندير غير واحد التحليل بسيط وموجز على المقابلة البارح اللي جرى المنتخب المغربي ضد المنتخب الجورجي. النتيجة إيجابية، كما كان الحال 3-0. نتيجة معقولة نظرا للمقارنة ديال المنتخبات أو المنتخبين. اللي لاحظت أن اللاعبين المغاربة البارح واحد العدد كبير منهم كانوا تيزيدوا فيه شوية، تيقبطوا الكرة في رجليهم بزاف. ما ننساوش ان المنتخب الجورجي راه منتخب يعني ضعيف، ما مؤهل لا لاكوب دي موند لا لاكوب دوروب، وبالتالي داك الزياده وداك الثقه في النفس الزائده شويه ما تخدمهمش المقابلات ديال بلجيكا ولا كرواتيا، لان بلجيكا وكرواتيا منتخبان قويان عندهم لاعبين يعني تيمتازوا بالقوه والصلابه. هذاك الكره في الرجل بزاف غادي تسبب للمغاربه في مشاكل كبيره، اما اصابات، اما يبقى تمشي لهم الكره ويكونوا دي كونتراتاك، اما الى اخره. اذا كان على وليد الركراكي في نظري المتواضع انه على الاقل في بريمير في لاميطون يقول لهم حاولوا ما تقبطوش الكره في رجليكم، ولو ان عندك ثقه فوقاش نشدوا الكره في رجلينا ونراوغوا ملي ما تيكونش عندك البديل، ما تيبانلكش شي صاحبك اولا ما عندكش شي زاويه مغلقه باش تعطي الكره للصديق ديالك، وبالتالي تتكون مضطر انك تراوغ او ولا حيت تكون امام يعني المرمى وقدامك واحد، وبالتالي ما معكش شي حد في صحابك اللي تعطيها له، او لا واقف في شي بوزيسيون اورجو ولا شي حاجه ما يمكنلكش تعطيها له، خصك تراوغ. لكن حتى تكون قابط الكره وثلاثه صحابك باينين لك ويعني يعني تعطي الكره في الحقيقه، لان كل ما شد الانسان الكره في رجله تيعطي وقت الخصم باش يرتب الصفوف ديالو، وتيضيع المجهودات ديال صحابو اللي طلعوا معاه وسبقوا باش يوصلوا لذاك المنطقه باش يتسلموا الكره. يعني راه الكره في الرجل بزاف، هذه هي الملاحظه اللي لاحظت واللي هي ما كانتش مزيانه، ولو ان النتيجه كانت 3-0. لكن راه مقابله كانت سهله جدا، كان المغرب يخرج رابح بسته ولا سبعه ماشي غير بثلاثه. لكن هذه القضيه شد الكره في الرجل. كذلك سايس تيبان لي انه بدا ياخذ منه العمر السن، يعني انه بدا تيتقال والمكان ديالو قدام يعني لاعبين ديال بلجيكا ولا ديال لوكاكو مثلا، ولا قدام لاعبين كرواتيا الى اخره. راه يعني مكان حساس تما، الا ضيعتي ولا كنتي ثقيل خاصنا حتى يكون قدامك رقيقي ان تكنيسيان اللي يقدر يراوغ وخفيف وصغير، راه غادي يخليو سايس بواحد اليومين بعيد. انا ما تنتمناش هذا الشيء بيان سور، قلبنا كلنا مع المنتخب ديالنا، ان شاء الله يدير نتيجه ايجابيه مع كرواتيا، لان هي المفتاح ديال المرور للدور الثاني. الى غير على الاقل التعادل ما يخسرش مع كرواتيا غادي يكون الامل باقي. الخسران مع كرواتيا يعني يعني الخروج للمغرب اكيد، لان بلجيكا صعيب تنتصر عليها. اذا تنقول ان الوليد الركراكي خصو يهضر مع الدراري ما يبقاوش يشدوا الكره في رجليهم بزاف، وخصو يشوف الدفاع، لان تنعرفوا حكيمي تيطلع ويلي يلعب مزراوي في اليسر اللي ما نعرف يقدر يلعبو، واخا هذاك الولد اللي لعب بلاصتو كان في المستوى لا باس به مزيان، لكن لعب مزراوي في اليسر حتى هو تيطلع، يعني تيوليو اجنحه في واحد الوقت فاش تكون الكره عندنا كونتر اتاك يعني تكون خطر، وبالتالي هذاك الطلوع ديالهم غادي يكون ناقص. واذا الهجوم ما غاديش يكون بخمسه، يعني ثلاثه في الوسط وجوج الاجنحه، لان تنعرفوا المغرب تيلعب 4-3-3، وملي تنشدوا الكره تيولي يلعب 3-5-3، يعني الظاهر الايمن والايسر تيطلعوا الميليو تيران، وبعد اخرى تنشوفوا حكيمي ولا حتى مزراوي تيوصلوا حتى الكاري 18 متر ديال الخصم. اذا المقابلات غادي تكون صعيبه. انا ترشح المغرب باش يدوز، وقلتها في قبل من يعني من هذه الايام، قبل من هذه المقابله جورجيا، ان المغرب يقدر يدوز تيت دو جروب، والايام بيننا توقع بحال 86، يعني جوج تعادلات وانتصار، ويكون ضد تيت دو جروب يخصو ينتصر يعني بواحد النتيجه كبيره على كندا. والسلام عليكم، وذلك ما نتمنى ان شاء الله.